العائله، السلام عليكم. نتمنى من الله تكونوا ديما على خير وبخير. مرة اخرى فيديو جديد، وهاد المرة غنديروا واحد الفيديو spécial. كما تعرفوا، الناخب الوطني السي وليد الركراكي اعلن عن اللائحه، عيط على الدراري اللي غيلعبوا مع المنتخب، ماتش اللي غيكون مع الراس اخضر. وكما تعرفوا ديما، الحمد لله، اللائحة تكون ديما فيها اما لعاب ولا جوج لعابات تيكون تيحملوا قميص نادي الوداد. وهاد المرة عيط على اللاعب الكبير ذو الخبرة جمال حركاس. المهم، جمال حركاس كما تعرفوا لكل مجتهد نصيب. الحمد لله جا الوداد، دار يعني تقاتل، ترينا، وجد راسو وتحارب باش هو يبين نفسه كلاعب كبير، وحنا عارفينه. يعني الحمد لله جا واحد العام، يعني جا ديك العام اللي كان واحد الوداد في واحد، لان تكلاسات واحد المرتبة غير مشرفه، ومع ذلك كان من بين احسن اللعابه اللي انتدبتهم نادي الوداد الرياضي. وجمال حركاس بدا البداية ديالو مع مولودية وجده، والخير دليل، كاينين بزاف ديال الامثلة اللي كانوا تيلعبوا قبل فراقي والتحقوا بنادي الوداد وبصموا على مسار قوي، والحمد لله خدموا على راسهم والتحقوا بالمنتخب، ومن المنتخب مشاو يعني احترفوا. يعني كاينين بزاف الحمد لله. والحمد لله المنتخب يعني في كل كاس العالم وكل كاس ديال l'Afrique تلقى واحد ولا جوج لعابه من الوداد حتى ثلاث لعابه يعني تيكونوا مع المنتخب. يعني تتبين ان نادي الوداد الرياضي الحمد لله مدرسه كبيره، يعني اي لاعب بغى يوصل يعني الاحتراف ولا بغى يوصل المنتخب obligé. الحمد لله يعني لينا الشرف انه تيلعب مع الوداد، وان شاء الله من الوداد تيمشي يلعب في المنتخب وتيمشي. هادشي راه الوداد. علاش انا ديما تنقول لكم اللي بغى يحترف واللي بغى يمشي المنتخب راه الوداد يجي يلعب فيها. الحمد لله الوداد ديما كتشارك في ال champion d'Afrique، تتلعب الحمد لله في كاس العالم. يعني ال10 سنين الاخرى نتوما شفتوا الوداد كي كانت تبدلات، يعني ولات الوداد تلعب مع الفرق الكبار الحمد لله في l'Afrique، ولا تلعب coupe du monde. يعني هادشي ماشي غريب على نادي الوداد الرياضي. والحمد لله اي لاعب تيجي الوداد تيتقاتل كل كما قلت لكم في الاول، كل مجتهد له نصيب. الحمد لله جمال حركاس تقاتل على براسو، كان مسكين توفات ليه الوالدة ديالو. يعني وتنتمنى ان هذا الاستدعاء اللي استدعى الناخب الوطني سي وليد الركراكي، احسن مدرب الحمد لله في l'Afrique، يعني انه يواسي ويكون الحمد لله يعطي واحد الحافز انه باش يمشي للقدام ويتقاتل ويبقى وغادي بواحد ال niveau تصاعدي ان شاء الله، ونشوفوك من الركائز ديال المنتخب، ولما لا تحترف ان شاء الله من بوابه نادي الوداد الرياضي. نشوفوا الفيديوهات اللي شفنا، يعني تدخلات ديال السي حركاس، يعني لعب لي يعني صراحة يعني تيلعب بالعقل، تيلعب la force ديالو، تيعرف كيفاش يخرج للخصم ديالو، يعني تيعرف كيفاش ياخذ الكره من الخصم بدون اخطاء. يعني ضروري تيكونوا بعض الاغلاط، ولكن هو يعني تيتفادى الاغلاط يعني تعرف كيفاش يسير اللقاء ديالو. وباش تكون انت ال capitaine ديال الوداد راه ماشي بالساهل. يعني كل ما كنتيش لعاب يعني مزيان وغادي تطور في نفسك، يعني تطور من راسك، راه ما غاتكونش هو ال capitaine ديال الوداد. وتحياتي ليه، وتنتمنى انه يكمل في المسار ديالو. من خلال المتابعة ديالكم الفيديوهات ديال ولا اللقاءات وتشوفوا يعني التطور ديال جمال حركاس مع نادي الوداد الرياضي، واش يستاهل يكون في المنتخب؟ وثاني حاجه، شكون هو اللاعب اللي بغيتو تشوفوه في المنتخب تيلعب، تيحمل قميص نادي الوداد الرياضي؟ خلوا لي التعليقات ديالكم في ال commentaire، وما تنساش partager، like، commentaire، وتهلاو ليا في راسكم، وديما وداد.